ابو الضوء قواك الله ابو الضوء. تعال يا معود ايش بيك؟ ولك لا فاتحة فيس لا انستا لا واتساب، هسه اريد اعرف اخبارها شنو والله ما ادري. اقعد ايش بيك فهمني اقعد. قعدنا يلا قل لي ايش تريد. ضياء فهمني انت ايش بيك؟ اقول له انا حبيت وابتليت. شنو؟ عشقت. وين لقيتها ولك وعشقت؟ لقيتها هنا تداوم ايش بيك؟ ولك جابك على هاي السواليف، وينك وين هاي السوالف انت؟ بعد صارت شو اسوي؟ تعب روحك، اقول انا عيونك حمر، عبالي ماخذ شيء وعيونك حمر. وشنو ماخذ شيء؟ لا ليل ليل ولا نهار نهار، ايش بيك؟ كلك بعد قلت ما انام، اي زين اذا انام لي ساعة. ما ادري ضياء جابك على هاي السالفة. هو تورطت بعد ايش ما ادري انا ادري به هيك الحب واحد. كان شو وداك على الحب؟ يا حب ولك حب. بس انت كلمة الحب هواي عليك. ليش؟ وين لقيتها؟ هي بطولك ضياء سولف لي. انت لا تستهين بقدراتي. بس سولف لي هي بطولك. ولك انت شايفها؟ الضخامة شنو؟ الطول شنو؟ ولك كنا ريحه. شنو ماكو زلم اجت عليك؟ ولك هذا حب اعمى ايش بك انت؟ اثوين؟ يعني هي انعمت. مو انعمت. ها ولك هي انعجبت بي وعشقت انا هم. يا عم عقل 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 تنعجب بيك. الدورة غمزت لي ولا؟ ولا ولك الوجه شنو؟ على الضخامة. الشفايف شنو؟ على اليمن على الطول على اليمن. انت لا تظل تقلد. ضياء بروح ابوك اظل من تمشي وياها توصل لهنا وياها. هذا خطي هذا مو ما حد قلبه جاي يصنف. هذا صقيل كذي. زين ادق لك؟ شو تدق لي؟ عبارة؟ يلا يلا. شوف انا قلم وياي. بس لا تظل تشخبط. لا ما شخبط. شو اكتب عليك؟ من اول حب من اول نظره حبيتك. اي عافية صحيح هو من اول نظره. زين اريدها نشوفها شلون نشوفها؟ هي تشوفها مو انت. انت حتى هنا تتهجي؟ بس وقف وقف. الله شلونها؟ من اول نظره حبيتك. راح اكتب جواها ضياء. تستاهل عمي شنو؟ اكتب شو تكتب؟ لا لا قلب الحب قلب الحب. كل شيء قليل بحقها. اي وشنو هو؟ استاذ ضياء كملت قلب الحب اطقه من ناس هم من ناس هم. كفو منك ايه؟ على قلبك وقلبها. هذا سهمك وهذا سهمها. كافي كافي كافي. يا اقول لك شو اسمها؟ انا اكتب اسمها. جيب اسمها. عم على كيفك ولا؟ شنو السالفة؟ اي لا تجيب طار اسمها. عم على كيفك على كيفك صدق هذا الحب اعمى. ليش حسبالك؟ ماك عمي. الحب مو شوي. اقول لك بس لا تقول؟ ايه. اسمها طيبة. زين ما تخليني اكتب على السبوره طيبة. وين سبورة؟ هاي قصتك. على مود تشوفها. دخلك تكتب تريد تشخبط على وجهي؟ ولك على مود قصتك. لا حبيبي لا. بس ضياء وين نلقاها طيبة؟ هسه يمكن راح تداوم. اي هسه راح تداوم. يلا نروح. تندل بيتهم عادي؟ ماك شغل ببيتهم اندلاه. يلا مشينا. يلا. اقول لك انا من اول نظره اعرفها. امشي. بس حلوة هاي مال طيبة تلتقي بضياء، ضياء يلتقي بطيبه، طيبة تلتقي. انت شنو تستهزئ؟ لا ما استهزئ، امشي عم امشي. الحب اعمى مو؟ طب شنو السالفة ضياء؟ صار لنا نص ساعة واقفين، وينها؟ خاب هسه ايش بيك هسه على جني؟ هاي اجت اجت اجت. ولك شنو زيط الليط. ضياء ما تفكر بالزواج تاخذها؟ تا شلون ولك احبها موت عليها. ولك وينك وينها؟ ما اشوفك كذا بعيره توصل لزرها ضياء انت. افا عليك اقمطها تقمط لك. طيبة طيبة هذا ضياء طيبة. حاجيت حاجيه؟ حبيبتي شلونك؟ عزب عينك شنو حبيبتي ولك؟ شو البارحة راسك لا انستا لا فيس لا منو يراسلني ولك؟ واتساب اني؟ هاش هاش شوف ايش داق. شوفي من اول نظره حبيتك قلب الحب. شعيبي ايش داق؟ عيني شعيبي ايش داق؟ يابا طيبة يعني هيك لهالدرجة غيرت لهالدرجة غيرتك الكلية ياما وياما انا وياك. عزب عيني اكتب منين جايب هالحكي؟ فالسؤال جواب يعني انت ما تعرفين لا يعرفك؟ لا اعرفه ولا شو بس دائما اشوفه بالركن. يابا اعرفه شنو يجوز مغير الرقم. انا غادي الحب سهرني انا قريت الاح هواي عليك النوب الايب. انت لا تظل تحشش. شو هالشوكولاته من الصبح؟ دودي لي الرقم هذا. ما تستحي؟ مو عيب عليك، لا رقم لا تعرفك لا تعرفه وصار لك ساعة تكذب علي. عمي عنده علاقة وياها ويوم يوقف لها بالركن انا ثاني، انت شو تسولف؟ اي وانت حالك حال العالم توقف، بس هي ما محترفه بيك. لا احبها. تحبها؟ ايه. بس احنا نروح نتانيها. نتانيها. غيرك ضياء لا تورطني، وين صارت؟ صار لها ساعة ما هي. عفو عليك اخوك يورطك. وين هي؟ يلا وين هي؟ يابا عنده علاقة بيها، شنو السالفة؟ صدق هسه تجي. السلام عليكم. وعليكم السلام عيوني. شلونكم؟ هلا مرحبا. محتاجين شيء؟ امور، خدمة، قولوا. حبيبي سلامتك. كل شيء ما محتاجين عيوني. اذا ما عندكم شيء، ايش عندكم هنا؟ يابا احنا واقفين هنا شنو ماذينك؟ الدوران صار اسبوع اراقب بيكم، هذا المكان ما غيرته وما محاكيكم، بس اليوم مصجنتوا بنت منطقتي يلا جيت عليكم. يا عمي شنو اختك؟ وصجمها ايش عليك انت؟ لا تصير فضولي. ما تحاكي ضياء. اما هذا الشارع كله خواتي. يابا شاوي الشارع كله خواتك، ايش لك علاقة؟ تدعم ما تستحون انتم؟ ما عندكم عرض، ما عندكم خوات. عمي لا تظل تخصص هيك. يلا يلا اتحرك. انت يلا منا. لا تدفع ولا تطق، لا تزيدك عمي، لا تزيدك، لا تدفع. يلا منا يلا. احترم نفسك عمي. دير من اولك. لا تطقع. عمي انت شوف هاي عفاره، حتى وينك وين الحب ولا خالو هو مو اني. هو ورطني وجابني لهذا الركين. انت مبين سوسة البله. عم والله مو انا هو. عم ما تستحون، ما تستحون. عم هو. عم بس لا تجي تجي توبه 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 راسك توبه عمي. بعد ما ينسونها ابد ولا يعصون هنا. شلون الناس ما تستحي قاعد واقفين بالركن. ادري عندك عماله قاعد هنا بال5 الصبح ما افرق يا اخي اروح انا حتى الركن نسيت.